كيف استطاع أبناء الصحراء هزيمة أكبر أسطول بحري في العالم بالحبال والسلاسل؟ الإمبراطور قسطنطين الثاني خرج ب500 سفينة لاسترداد مصر. في المقابل عبد الله بن سعد والي مصر لم يكن يملك سوى 200 سفينة صغيرة. الروم ظنوا أن المعركة محسومة. هنا نفذ المسلمون خطة انتحارية، ربطوا أنفسهم بسفن الروم بالحبال والسلاسل، فحولوا المعركة البحرية إلى قتال بالسيوف فوق الأخشاب، تماما كما يقاتلون في الصحراء. واحترقت بعض سفن المسلمين في القتال، لكن البحر تحول إلى اللون الأحمر من دماء الروم في النهاية، وهرب الإمبراطور جريحا بعد تدمير معظم أسطوله. هنا انتهت سيادة الروم على المتوسط إلى الأبد.